بدنا ناخدكم على مكان رائع يعتبر أعلى bungee في المية في North America. نطوا معنا وضلكوا هون. بالعافية. على بعد بس 10 كيلو من مدينة جاتينو في مكان رائع جدا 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 ممكن تستمتعوا فيه، اللي هو مكان للسباحة وتعملوا bungee، The Great Bungee Place. هذا مكان Go, Jamal, go, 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 go. الحمد لله نزلنا بأمان، كانت بتخوف بس رائعة. اشي بخوف فعلا، يعني لحظة السقوط هاي الحر، ما توقعته في حياتي، لكن تستاهل. الأدرينالين اللي نزل هيك غير كتير فينا. بتمنى الكل يقدر يجي هون ويعمل bungee ويستمتع بالفكرة هاي. Enjoy it، ونشوفكم في فيديو آخر. عجبتكم القناة بأمل منكم كلكم تعملوا subscribe، like، comment و share.